ما معنى اسم بلال؟ اسم بلال من الأسماء العربية القديمة التي تشعر عند سمعها بأنك عدت إلى الوراء وإلى عصر الدعوة الإسلامية، لأنه كان اسما للصحابي الجليل بلال بن رباح الذي كان خير ناصر للنبي عليه الصلاة والسلام، حيث سمي بمؤذنه. كثير من العائلات العربية تحب أن تسمي مولودها الجديد باسم بلال لما له من قيمة تاريخية كبيرة. فاسم بلال هو اسم علم مذكر عربي الأصل، معناه من البلل، وهو الندى، يعني الماء، وكل ما يبل به الحلق يسمى بلالا، سواء كان ماء أو لبن، ويأتي بمعنى الصلة والقربة. من صفات حامل اسم بلال أنه هادئ كتوم، صامت يكره الصوت العالي، يعشق السهر ويقضي معظم أوقاته في القراءة والمذاكرة.